Salut tout le monde, أنا طارق بن عمار. اليوم باش نعملو مع بعضنا l'interpolation mouvement forme. Donc, هذا اللوجيسيال نتاعنا نعملو un nouveau document. نمشيو للكالك الأول par exemple باش نختارو couleur photo bleu ou vert. Donc, باش نجي في الكالك الأولاني في l'image 1 باش نصور par exemple cercle. Donc, shift ou cercle. في l'image 25 باش نعمل une image clé. Donc, كي ننزل على l'entrée عندي من 1 حتى ل 25 نفس السيركل. دونك نجي توا نعمل موفمون لهنا باش نبدل في ليماج 25 باش نمشي لوتي دو سيليكسيون ونبدل في لومبلاسمون. عندي الكليك لهنا عندي في الانتربولاسيون عندي دو تيب دانتربولاسيون، واحد نتاع موفمون والاخر نتاع فورم. نتاع الموفمون معناتها لو فيت انك بدلت على الاكس ولا على اليغريك لوبجي نتاعك تعمل موفمون ديريكت. دونك لهنا كيما نشوفوا نجم نعمل سيليكسيون جوست حتى على بارتي صغيرة اللي هو يا رومبليساج ياما الكونتور نتاعو. دونك لوبجي ديجا ديسوسيي، لوبجي ديجا بيكسيليزي لهنا. دونك احنا باش نعملو تكليكي لهنا، ياما تنزل بالبوطون دروا تعمل كريي اون انتربولاسيون موفمون، ولا تجي في الانتربولاسيون لهنا وتعمل موفمون. لهنا لو فيت انك تعمل موفمون كي تبدا فورم الموفمون ما يتعداش. دونك نانولي من هنا الموفمون. شوف كي ننزل نعمل كريي اون انتربولاسيون موفمون ديريكتومون فما دو زوبجي يتعاملوا. لوبجي الاولاني هو السيركل هذا ولا اوبجي كامل مع بعضه نجم ديبلاسيه الكلو. لوبجي الثاني هو هذا اللي هو الانتربولاسيون دو. دونك لهنا كي نكزيكوتي الخدمه نلقى الانتربولاسيون تاعي. دونك الانتربولاسيون راني باش تقعد اون بوكل حتى لين ندخلو في البارتي نتاع سكريبت نولي من الاول تبدا واقفه ومن بعد احنا اللي نعملو لها بلاي. دونك لهنا نجم بار اكزومبل نكبر في لوبجي نتاعي يولي يمشي ويكبر. دونك لهنا احنا جوست كبرنا. دونك تو سكي سكيل اللي هو ترانسفورماسيون و changement de position تصير بالانتربولاسيون موفمون. الانتربولاسيون فورم تو نعملو سيكونس اخرى، وفي السيكونس الثانيه باش نجي ناخد باغ اكزومبل نبدل لي كولور، نجي ناخد سيركل وفي ليماج باغ اكزومبل 25 نعمل اون ايماج كلي، والسيركل هذيك باش نبدلها بريكتانجل. دونك نسيليكسيوني ونفسخ بسوبريمي ونعمل باغ اكزومبل ريكتانجل. دونك لهنا باش نعمل كرياسيون تاع موفمون ما تمشيش بويسكو معناتها لوبجي ديسوسيي نعمل فور. دونك لهنا في الانيماسيون تاعي عندي الاولانيه ومن بعد الانيماسيون تاع سيركل. كان نحب نشوف جوست الانيماسيون تاع سيكونس 2 يا نعمل كونترول الت وونتري ولا نمشي كونترولي تيستي سيكونس. دونك لهنا من السيركل بدلت الريكتانجل. دونك توا باش نعملو سيكونس اخرى باش نشوفو شنو هو الفرق ما بين اني نعمل كونفرسيون تاع اوبجي باغ اكزومبل سيركل، باش نعمل لها كونفرسيون لكليب ولا سامبل. دونك بوطون دروات كونفرتير en symbole باغ اكزومبل ناخدو سامبل دروا جرافيك ونجي نعمل اوبجي اخر نعمل سيليكسيون عليه نعملو convertir en symbole
ونعمل كليك. دونك سامبل 3 اللي هو السيركل هذا، سامبل 4 كليب هو لو فال هذا. دونك باش ناخذ سيركل، كي نعمل دوبل كليك على السيركل ندخل لهنا، نجم نعمل موديفيكاسيون، نبدل في الكولور، نزيد حاجات، نزيد حتى اوبجي اخر معاه، بار اكزومبل ناخذ كولور اخر، نزيد اوبجي بجنبو لهنا. دونك كي نرجع للسيكونس 4 نلقى لوبجي كله مع بعض. دونك لهنا في الجرافيك بتاعي كي نعمل انيماسيون لداخل، بار اكزومبل ناخذ نعمل كلي، بار اكزومبل باش نبدل البوزيسيون، نعمل انتربولاسيون. دونك الانتربولاسيون لهنا نجم نشوفها في وسط السامبل، فما انتربولاسيون تصير، ما في السيكونس البرا كي نتستاها ما فما حتى شيء يصير. بار كونتر في الكليب كي ندخل الكليب ونجيب بار اكزومبل في الفان، نعمل ايماج كلي، و بار اكزومبل الايماج كلي نبدلها هوني، ونعمل انتربولاسيون، نلقى الانتربولاسيون لهنا en même temps في السيكونس البرا، ولكن دستي نلقى الانيماسيون. دونك نجم لهنا كل اوبجي نعمل انيماسيون وحدها ونخليها تخدم في وسط الانيماسيون تاعي الجلوبال. دونك ان شاء الله الفيديو الجاي باش نعملو جيد دو موفمون. اي ميرسي.